شكرا للزميل هشام الخالسي. أصدقائي المشاهدين متتبعي بين سبورت، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في مباراة القمة هنا في استاد الكامب نو، او كما عبر ثلة من عشاق برشلونة لاحباء باريس سان جيرمان. اهلا ومرحبا وسهلا بكم في جمهورية كاتالونيا. الانطلاق في لحظات بعد السلام شير جدا، هو نشيد الشامبيونز وما أدراك. تشكيلة برشلونة ودوري أبطال أوروبا الشامبيونز في ضيافة البارسا باريس سان جيرمان. توتس أمبل ليكيب هنا باللغة الكاتالونية، يعني كلنا وراء الفريق. على فكرة باريس سان جيرمان إذا في الكاتالونية هي بي سي جي. البي سي جي اليوم هو باريس سان جيرمان يتقدم لكاتالونيا ومهره غالي. الكرة الأولى خطيرة صعبة، وبرشلونة يبدأ مسلسل الريمونتادا بالفعل. 1-0 فريق برشلونة. البارسا في وقت الحديث عن الرباعيات، عن ذكرى الخماسيات، عن تذكير السداسيات، عن حكايات السبعيات السباعيات. الكابتن كورة للبارسا خطيرة، توزيع القائمة الثانية ماركينوس ترجع الكورة من الدفاع، يمشي الماكينة الأمامية. دراكستر عدى، دراكستر وزع فيها لمسة يد، حكم شكون يقول كورنير، فيها لمسة يد، فيها لمسة يد ونستنى الإعادة. الحكم الألماني يقول العب. هذه الكرة الأخيرة فيها لمسة يد على اللاعب خافية. الكرة تمشي باري الرأسية، قطن بالراس يوم ترجع لميسي. ميسي الهربة، ميسي الخطأ والفاول على يمين الحارس، الدراب على يساره. كامب نو ويكمل السري. يا ولد هذا هو السامبا دي جانيرو، نيمار الغدار مر عبر القارات. كرة الهدف الثاني من نيمار، اخطر كرة للبارسا منذ الهدف الميسي. خطيرة، برافو كرة في قادم دقائق. نيمار يرجع كرة انيستا يسدد انيستا ولا يعبر. الاجواء الباريزية، اجواء باري مؤمنة للحظة، اجواء سان جيرمان مؤمنة للحين. ولا كرة اندرياس انيستا، رجل كرة خرج كرة عرضية خطيرة برشا، عرضية صعبة. دفاع الباريس هنا هو ميسي، وميسي ممكن ياخذ كرة عرضية خطيرة. انيستا دقيقة 33 حتى الكرة خطيرة والتسديد والحارس تمشي خطيرة عن طريق راكيتيتش، ولكن تحت بالدفاع. انيستا يقدم الدفاع وجول جول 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 جول. انيستا الماجية، انيستا الماجيكو اندرياس في صفر، ولعت مرة أخرى في دقيقة 38. أي سيناريو كورزاوا، واحد في البداية والثاني مع النهاية. والشوط الأول كابوس لباري، والشوط الأول في الملعب لباريس سان جيرمان. وبرشلونة يعمل شطر الريمونتادا، نصف الريمونتادا. أيوة هدف من العدم، هدف صنعه المنافس. الحقيقة بيني وبين روحي صورت انه لاعب ينتظر ممكن يسجل في لحظة. يمشي لوكاس مورا يلعب العرضية طويلة، ترجع العمر مباراة التاريخ. اصلا البارسا تاريخ واسطورة. خافير حط الكرة راكيتيتش، خطيرة من راكيتيتش. هي الخطة لايقاف سحب كاتالوني غير عادي من فريق. 75 هدف باريس سان جيرمان للصمود ولا ضربة القارية، لابد ان يسجل اذا يحب يمشي رين او البلاوغرانا للكتالان. التسديدة بعيدة عن طريق لاجوكون، يلعب لاجوكون انيستا، حلوة نيمار. وماذا قال الحكم؟ مش ممكن على الكرة، فيها نقاش كبير. الزفر الالماني هبلنا، الالماني جننا، الالماني قرر. هنا من اول شمس ميسي قدام تراب، ميسي وتراب وجول جول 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 دلاس برشلونة. الترسيرو انريكي، التروازيام يا امري. 3-0 البارسا،
3-0 برشلونة. التغييرات مفروضة، التغييرات حتمية. شطر الفريق الموجود اليوم، هل اعتقد الفريق الهبوط ولكن ليس بعد. جول مش ممكن كافاني، مش ممكن كافاني. وهذا ما يلام عليه باري ومدرب إمري. هذا السلاح الدفاعي، هذا الخط الدفاعي. لأنه سان جيرمان لو عمل سيناريو بايرن ميونخ ومشى لاتاك وعنده القدرة، الكرة تمشي والصورة تمشي والحكم يقول العب والجمهور السوسياس يضغط في الكامب نو. لا يا نيمار، لا يا نيمار، ما بقى شيء، كونتاكت عادي. هذا ما حدث عند الإفطار، هذا ما حدث عند الفطور. قالوا نخسروا 5-1 نكون فرحانين، يترشحنا اتأهلنا. هذا ما قالوا بليس. عيني شافتك. السامبا كرة خطيرة، اوه صعبة خطيرة عرضية مش ممكن. ولا ركنية سامويل للشباب، كرة خطيرة، الجول. كافاني، كافاني السفاح، البيستوليرو إديسون، إديسون البطيخة وليس بطيخة. كافاني ما طلعش بطيخة يا رجالة. 3-1 إديسون كافاني. الفرحة اتنقلت، الفرحة بدلت، تغيرت. مش ممكن على هدف. كرة قاضية هي اللي يستناو فيها. إمري المسؤول على وصول النتيجة للتمريرة بدنيا. هرب كافاني، كافاني جول، كافاني جول. خلص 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 خلص. ما خلصش، ما خلصش. تير شتاجن ب7 أرواح، تير شتاجن ب7 أرواح. والكرة ترجع لروح البارسا الأولى. يمشي ميسي، ميسي نيمار، نيمار عدى نيمار ورا من نيمار ما يعديش. الرابع، الرابع يا ميسي. أردا، أردا ترى جول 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 جول. الخيط بينارول. ترجع الكرة لخط ليبرتي، يمشي بالكرة يضرب نيمار. وهذه تراب في كل المباريات الأوروبية هذا الموسم. يمشي ميسي حتى لا يكاد يشعل الربع ساعة الأخرى. على فكرة برشلونة للمرة 15 يلعب ضد فريق فرنسي في الكامب نو، وفي ال 15 ماتش تذوق من شباك الفرنسيين. 15-15. يمشي ليو ميسي، خطيرة والرأسية والرباعية. دي ماريا، دي ماريا يعمل عرضية، جابها الدفاع. احتراف في هذه المباراة، يلعب حتى بعد 3-1. يريد يريد يريد. رابعة للبارسا. أردا توران يحاول، أردا يوسع والدفاع. عطات الثقة دائما وابدا في كافاني. خلص خلص خلص. دي ماريا مش ممكن من دي ماريا. نيمار، نيمار يمشي نيمار وفي خطأ للبرازيلي. أول هزيمة أوروبية للبي اس جي في هذا الموسم. يمشي نيمار حتى. يا ولد يا ولد يا ولد يا ولد يا سامبا يا الكاريوكا دي جانيرو. ما هذا؟ ما هذا؟ من أين لك هذا؟ من أين تعلمت هذا؟ وكيف تسأل عن هذا وأنت ابن الكوبا كابانا يا الكاريوكا؟ سامبا دي جانيرو. رابع ميسي، خطيرة مش ممكن، مش ممكن ضرب جزاء، مش ممكن ضرب جزاء. إنه الزلزال. الخمسة تقرب، الخمسة تقرب. يا الله ماذا يحدث؟ يا الله على الكامب نو، يا الله على لياليه الملاح، يا الله على ليالي. يمشي البرازيلي نيمار. جول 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 ديل فوتبول كلوب برشلونة. 5-1. لولا كافاني لحد الآن قلت لكم لو لم يسجل باريس سيغادر، لأن البارسا سيسجل. تمشي كرة طويلة، تلعب ضربة راس والحارس كمان تروح شي ميسي. هربت ميسي، دخلت ميسي، هيجت ميسي. شو نيمار باش يضرب نيمار، يوزع نيمار وجول. جول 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 جول. مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن. البارسا يقلب الطاولة، البارسا يقلب الطاولة. من دقيقة 87 النتيجة 3-1. البارسا يحتاج 3 جوال، فعلوها جمهور الكامب نو في الكامب نو، جمهور البارسا في الكامب نو. الريمونتادا دي ستوريا، الريمونتادا أنطولوجية تاريخية تاريخية تاريخية. 6-1. سان جيرمان خسر التأهل في الدقيقة 87، خاسر 3-1. مش ممكن على مباراة مجنونة.
الترشح هرب في 3-0 لبارسا، كبر 3-1 لكافاني، ولكن بعد في 5 دقائق أخيرة انهار كابن تراب والرفقاء. باريس سان جيرمان يغادر بطريقة دراماتيكية. البارسا يربح ماتش اسطوري، وهذا جمهور كاتالونيا يغني بارسا بارسا بارسا.